السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هعمل معاكم نشاط مدرسي جميل. هنعمل الخلية النباتية. هنجيب قطعة من الكرتون مقاسة 30 في 40. هدخل من الجناب 5 سنتي من كل جنب، من 4 جناب. بعد كده هبتدي اقسم الكرتونة نصين. هوصل كل النقط اللي انا عملتها 5 سنتي بالنص اللي انا قسمته في نص الكرتونة بالشكل ده. يا رب يكون الشكل واضح. المجسمات اللي زي كده لو حبيتي تعمليها بره او تنفذيها عند حد بيعملها لك بمبلغ عالي، انت لو ركزتي فيه هتعمليه بكل سهولة وهيطلع شكله تحفة. بعد ما وصلت كل النقط هبدأ اقصها بالقطر بالشكل اللي انتوا شايفينه، وهجيب الدبل فيس وهبدأ اثبته كده على الكرتونة. لو عندك شمع ممكن تثبتيه بالشمع عادي. يا ريت يا حبايبي لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموني باللايك، جزاكم الله كل الخير. ربنا يا رب يجعله في ميزان حسناتكم، او تثبتيه بالغيرة هيبقى برضو حلو مع الكرتون. هبدأ اشيل الاستيكر بالشكل ده، وعندي ورق كانسون اخضر هقص منه جزء اكبر من الكرتونة بحوالي 2 سنتي من كل جنب بالشكل ده. هبدأ اثبت الكرتون عليه واضغط عليها حلو عشان تثبت معايا. وبعد كده هجيب المقص واحاول اقص الزوايا دي واحدة واحدة بالشكل ده عشان اعرف اغلفها حلو. هبتدي اتني الجناب بالشكل اللي انتوا شايفينه وهثبتها بالشمع هيكون معايا اقوى. هبدأ اثبتهم جنب جنب بالشكل ده. يا ريت تنفذوها مع اولادكم، لان انا بنتي كانت مش قادره تحفظ التركيب بتاع الخليه، بس لما بدأت انفذها معاها حفظتها وحفظت تركيب كل جزء ووظيفته. وكمان ده كان نشاط يعني عليه درجات، فاستمتعت وحفظت وكمان اخدت درجات عليها. بعد ما خلصتها تغليف بقت معايا بالشكل ده. قصيت جزء من الكرتون اقل منها ب2 سنتي في كل جنب، بس لقيته ضعيف فحبيت اقص جزء كمان. ولو مش حابه تعملي الخطوه دي ممكن ما تعملهاش من الاساس، بس اديت شكل حلو في الاخر، يعني خليت كل الاجزاء باينه واضحه فوق عاليه شكلها حلو. فلو مش حابين تعملوا الخطوه دي ممكن تستغنوا عنها. بعد كده هحط شمع على الجزء الصغير وهبدأ اثبته في جسم الخلية اللي انا عملته في الاول. خلاص انا ثبته بالشكل اللي انتوا شايفينه، وهحاول اظبطه على قد ما اقدر، وهزود شمع عشان يبقى ثابت معايا كويس، علشان بعد كده هثبت كل اجزاء الخلية في الجزء ده، فلازم يبقى متثبت حلو. وعشان اعمل الجدار الخلوي للخلية هنجيب قطعة من الكرتون مقاسها حوالي 33 سنتي والعرض بتاعها حوالي 7 سنتي، وهبدأ اقفلها بالشكل اللي انتوا شايفينه. وبعد كده هقصها، هعمل 4 اجزاء مقاسهم 33 سنتي، وهعمل جزئين حوالي 37 سنتي. هبدأ اتك عليها شوية كده بايديا عشان تبقى مرنة معايا في التركيب. هيوضحوا معايا لما ابدأ اثبتهم. هجيب الدبل فيس واثبته عليها، وبعد كده هقص قطعة من ورق الكانسون الاخضر هتكون اكبر 2 سنتي من كل جنب من مساحة الكرتونة. هبدأ اثبتها بالشكل ده واقص ال4 زوايا. جدار الخلية والمادة الخارجية الصلبة التي تحيط بخلايا النبات لمنحها شكل محدد. هثبت الأجزاء ال4 كلها بالشمع زي ما انتوا شايفين. بعد ما ثبت ورق الكانسون على قطعة الكرتون لقيت ان السمك بتاعها ضعيف، فالأفضل تغلفيها بورق الفوم من الأول لو انت عايزاها قوية شوية. انا جبت قطعة من الفوم اللون الأخضر الغامق ده وبدأت اثبتها كده على الورق الكانسون من بره. كنت سايبه زياده حوالي 2 سنتي من جنب واحد، تنيتهم معايا بالشكل ده عشان يديني سمك للكرتونه. قصيت جزء من الفوم اللون الاخضر الفاتح على مقاس الكرتونه بالظبط، وبدات اغطي بيه الجزء الداخلي للكرتونه بالشكل اللي انتوا شايفينه. غلفت كل الاجزاء بالشكل ده، نفس اللي عملته في القطعه دي عملته في ال6 الاجزاء الفاضلين زي ما انتوا شايفين كده. وبكده نكون خلصنا ال6 اجزاء
بتوع الجدار الخلوي او جدار الخلية، وهو معايا بالشكل الجميل ده. انا عارفة يمكن يكون الفيديو طويل شوية، بس انا حبيت اعمله لكم بالتفصيل بحيث ان انتوا لو حبيتوا تنفذوها تنفذوها. هنا انا بدأت اثبت الاجزاء الخارجية للخلية. لو عندكم سوبر جلو هيبقى افضل في التثبيت، بالذات للجزء الخارجي للخلية، مش هيبين معاكي اي زوايد زي الشمع كده. هنتني جزئين صغيرين من كل جنب حوالي 4 سنتي. ثبته كده بالشمع. هفضل كده ماسكاه شويه صغيرين لحد ما ينشف معايا الشمع حلو، لكن السوبر جلو هيبقى افضل بكتير عن الشمع. احط الشمع زي كده وهبدا اقفل الخليه كده. احنا عملنا جزء الخليه الخارجي كله، بقت معايا بالشكل ده، شكلها تحفه كده. احنا عملنا الجدار الخلوي وغشاء الخليه. غشاء الخليه هو الطبقه المحيطه بالخليه، بيتحكم في المواد التي تدخل الى الخليه او تخرج منها. بقت معايا بالشكل ده كده. ده السوبر جلو انا لقيته في الاخر بعد ما خلصت. قصيت جزء تاني على مقاس الخليه في الظهر وغلفته بنفس التغليف اللي انا غلفته في الاول، وهبدا اثبته في ظهر الخليه عشان اقفلها. لو مش حابه تسيبيها زي ما هي كده سيبيها، بس انا حابه اغلفها عشان تبقى متقفله وشكلها نظيف. قفلتها بالشكل ده كده، بقت معايا حلوه خالص. هجيب قطعه صغيره من الكرتون وهجيب الشكل البيضاوي ده. لو مش عارفه ترسميه شفيه من على لاب او التليفون عشان يطلع معاكي مظبوط. هبدا ارسمه بالشكل اللي انتوا شايفينه على الكرتونه. هرسم منه 2 وبعد كده هقصه بالمقص او افرغه بالقطر زي ما انتوا شايفين كده. نفس الشكل البيضاوي ده هرسمه على الفوم. هرسم الحدود الداخليه ليه بالظبط، وبعد كده هزود حوالي نص سنتي حوالين منه. يا رب يكون واضح معاكم. انا كده بعمل البلاستيدات الخضراء، هبدا اقصها زياده نص سنتي حوالين الكرتونه بالشكل ده، وهجيب المكوه وهبدا اسخنها كده واحط الجزء ده عليها واثبته على الكرتونه. بيديني شكل حلو ليه، بس ثبتت على الكرتون بقى شكلها تحفه. عملت 2. هبدا اثبته بالشمع كده على الكرتونه. ثبت الجزء ده وهقص شريطه حوالي 1.5 سنتي. ثبت جزئين من الكرتونه في قلب بعض عشان تبقى عاليه معايا شويه. لو عايزه تعمليها جزء واحد مفيش مشاكل، بس انا لما ثبتها على الخليه لقيتها مش واضحه قوي. هنا كده قصيت جزء من الكرتون وثبتها تاني عشان تبقى معايا واضحه كده وحلوه. بقت بالشكل ده. جبت جزء من الفوم الاخضر علشان ده يبقى الغلاف الخارجي للبلاستيدات الخضراء. هبدا اثبته، اعمل شريطه كده حوالي 1.5 وهبدا الفها كده على البلاستيدات الخضراء من بره. هقص الزياده وابدا اثبتها بالشكل ده. خلاص انا كده خلصت الشكل الخارجي ليها. هقص شريطه صفراء وهقص 4 5 6 دواير حسب ما انت عايزه، وهبدا اثبتهم كده على وش البلاستيدات الخضراء بالشكل اللي انتوا شايفينه. البلاستيدات الخضراء بتحتوي على ماده الكلوروفيل، وتمتص الطاقه من ضوء الشمس للقيام بعمليه البناء الضوئي. عملت منها 2 كمان، بقى معايا 3 بلاستيدات خضراء. ممكن تعمليها باللون ده، بس انا عجبني اللون التاني افضل. بعد كده هجيب قطعه من الكرتون نفس الشكل البيضاوي اللي انا كنت عاملاه، واستخدمت المكوه زي ما انا استخدمتها في الفوم الاخضر بالظبط. ثبت الفوم بالشكل ده على الكرتونه. قصيت شريطه عرضها نص سنتي وبدات الفها على الكرتونه بالشكل ده. انا كده بعمل الميتوكوندريا، وظيفتها تحويل السكر الى طاقه داخل الخليه. قصيت الزياده. بعد كده هقص شريطه حوالي 2 سنتي بنفس اللون بس الفوم الساده. هبدا احط الشمع واثبتها على شكل البيضاوي، وهسيب الزياده بتاعه الفوم من فوق. هقص شريطه حوالي 1.5 سنتي، وبعد كده هبدا اثبتها في قلب الشكل البيضاوي بالشكل اللي انتوا شايفينه. هعمل تموجات، واحده رايحه وواحده جايه، واثبتها كده بالشمع. هعمل من الميتوكوندريا 2. خلاص انا كده خلصتها، بقت معايا بالشكل الجميل ده.
انا عملت منها 2. بعد كده هنعمل الفجوة العصارية. هقص جزء من الكرتون، قصيت جزئين بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. انا كنت طابعه الشكل ده من موقع بنترست. ثبت على جزء من الكرتون اللي هو الصلصال الفوم ده، افضل حاجة تعملي بيه الفجوة العصارية، هيديكي شكلها بالظبط مش زي البالونة. انا جبت لونين من الصلصال الفوم، الازرق والابيض، وبدأت ادمجهم كده في قلب بعض. وبعد كده ثبت الكرتونتين في قلب بعض. انا ما رضيتش اثبتها من الاول عشان تشوفوها قدامكم. هثبتهم في قلب بعض بالشكل ده. وبعد كده هاخد الصلصال الفوم وهبدأ اثبته كده على الجناب، اغطي بيه الكرتون كله. اللون الغامق مع الفاتح هيديني نفس شكل الفجوة العصارية وكأن فيها مية من جوه. هبدأ اغلفها كلها بالشكل ده. ميزة الصلصال الفوم ان هو بينشف معاكي بسرعة ويديكي نتيجة حلوة، نتيجة طبيعية. الفجوة العصارية تركيبها بيشبه الكيس، وبتستخدم في تخزين العناصر الغذائية والماء والفضلات، وبيكون حجمها كبير في الخلية النباتية. خلاص احنا خلصناها، بقت معانا بالشكل الجميل ده، شكلها بقى حلو قوي. بعد كده هنبدأ نعمل النواة. انا قصيت جزئين من الكرتون بالشكل ده عشان تبقى مرتفعة شوية. هبدأ اثبتهم في قلب بعض، وقصيت جزء من الفوم السادة، هبدأ اثبته كده في قلب الكرتونة. انا برضو عملته على المكوى، سخنته على المكوى زي ما سخنت الجزء في الاول. وهقص شريطة حوالي 2 سنتي وهبدأ اغلفها في الجناب علشان اداري جزء الكرتون ده ويبقى تقفيلها حلو. وظيفة النواة تتحكم في الوظائف داخل الخلية، ومسؤولة عن انقسام الخلية وتكوين البروتينات. خلاص انا كده خلصتها. هبدأ اقص الجزء العلوي. قصيت جزء من اللون البينك بالشكل ده ودايرة صغيرة من اللون الاصفر، وهبدأ اثبتهم كلهم في قلب بعض. الافضل تسخنين الاجزاء بالمكوى، هيبقى شكلها بارز وحلو كده. ثبت الاجزاء كلها فوق بعض. خلاص انا خلصتها، بقت بالشكل ده. هبدأ بعد كده اقص شريطة عرضها 2 سنتي والطول حسب ما يبقى معاكي علشان اعمل الشبكة الاندوبلازمية. الشبكة الاندوبلازمية بتساعد على نقل البروتينات لبناء واصلاح الخلية. هبدأ اثبت جزء منها بالشمع وهاتني كده زي ما انتوا شايفين. يعني ركزوا في التفاصيل اكتر لاني مش عارفة اوصفها لكم. هاتني كده الجزء وابدأ اثبته بالشمع، واتني الطرف التاني قصاده واثبته برضو بالشمع لحد ما اوصل لاخر الجزء ده، اقصه وابدأ اعمل جزء من نص الجزء اللي انا بدأته في الاول، واثبتهم كده جزء جزء لحد ما اخلص الجنبين. انا هعمل الجنب ده وبعد كده هعمل الجنب التاني قصاده، لان هي بتبقى حوالين النواة كلها. بقت معايا بالشكل الجميل ده، شكلها بقى تحفة بعد ما خلصت. انا حاولت اعملها مجسمة على قد ما قدرت، فانتوا برضو ممكن تعملوا حاجات احسن من كده. قصيت شريطة من الفوم الاصفر عرضها 2 سنتي وطولها حسب ما انت عايزة تعمليه. هنبتدي نعمل جهاز جيولوجي. هبتدي زي ما انتوا شايفين، هعمل تانية كده في الفوم وهبدأ اثبتها بالشمع في قلبها. وبعد كده هتني الجنب التاني بالشكل ده، وهبدأ برضو اثبت الجنب التاني لحد ما اوصل لاخر الشريط بتاع الفوم. وظيفة جهاز جيولوجي بيساعد في تغليف المواد داخل الخلية ونقلها خارجها. خلاص كده وصلت لاخر جزء في الفوم. هبدأ اثبته واعمله دايرة بالشكل ده وهبدأ اثبته بالشمع. خلاص بقى معايا بالشكل الجميل ده. انا عملت منه 2 بس في الاخر ثبت 1 بس في الخلية. نقلت كده كل الاجزاء، فاضل معايا السيتوبلازم بس هبدأ اعملها في الاخر. انا كنت نسيت ما قلتش وظيفة الجدار الخلوي. الجدار الخلوي او جدار الخلية هو المادة الخارجية الصلبة اللي بتحيط بخلايا النبات لمنحها شكل محدد. هبتدي بعد كده اثبتهم بالشمع. هحط كده على النواة حبة شمع وابدأ اثبتها، وحاولي تزودي شمع على قد ما تقدري عشان تثبت معاكي حلو. واثبت كل الاجزاء كده في مكانها. انا كنت ابتديت رصتهم وبعد كده شلتهم، فالافضل تسيبيهم مرصوصين من داخل الخلية وبعد كده تبدأي تثبتي فيهم جزء جزء.
وظيفة غشاء الخلية اللي هو الجزء اللي بعد الجدار الخلوي على طول. غشاء الخلية هو الطبقة المحيطة بالخلية، بيتحكم في المواد التي تدخل إلى الخلية أو تخرج منها. وحاولت كده أبسطها لكم على قد ما أقدر عشان الأولاد يستفادوا، وحاولت أقول وظيفة كل جزء منها. هبتدي أقص دواير، هتعملي دواير صغيرة كده بالخرامة أو بأي حاجة عندك دوارة. ده السيتوبلازم، والسيتوبلازم ده عبارة عن السائل الموجود داخل الخلية وتسبح فيه العضيات. أنا بدأت أثبته كده بالشكل اللي انتوا شايفينه في كل الخلية، بقت معايا بالشكل الجميل ده. يا رب تكون عجبتكم وتكون استفدتوا منها والأولاد يستفادوا منها. والله بسيطة وسهلة، وفعلا لما بدأت أنفذها بنتي استفادت، لأنها بدأت تمسك كل جزء بإيدها، فبدأت تعرف ده إيه ووظيفته وتركيبه إيه، فبدأت تحفظها. هنا كنت عاملة الميتوكوندريا بشكل تاني بلون تاني، بس لقيت اللون ده أحلى فسبتهم. يا رب تكون عجبتكم. يا ريت تدعموني باللايك، جزاكم الله كل الخير، وتكتبوا لي كومنت حلو زيكم كده وتشجعوني. ولو حابين اعمل لكم انشطه زي كده تكتبوا لي في الكومنتات. انا في الاخر عملت الاسماء برضو، كتبت اسم بنتي واسم المدرسه. وكمان من الحاجات اللي خلتني انفذ الخليه دي بسمله بتموت في المدرسه بتاعتها، بتعشقها زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. انا قصيتها برضو من الفوم وثبتها على اللون الذهبي فادت الشكل الجميل ده. يا رب يكون النشاط عجبكم وتكونوا استفدتوا من الفيديو، وانتظروني فيديوهات تانية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.